قلت لك ضيافة النبي 3 ايام، واش انا خوك يبقى هنايا النهار كامل مسرح رجليه؟ ما يمكنش، ما واخداش راحتي. زعما انت يا خويا غادي يطمع فيك حتى انتيا، يشوف فيك بحال اختو. خليه راه جالس في دار خوه مرتاح، ما قدش يرجع لعند العائلة حتى يريح الاعصاب ديالو. وراني نقول لك ما كنقدش حتى نشقى وندور في داري براحتي، انت نضطر نخرج بحجابي. واش هو النهار كامل انت كتخرج وهو ما كيخرجش؟ ما شداكي فيه؟ واش بغيتيني نطرد خويا؟ نقولوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سماعاتنا نقولوا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سماعاتنا ونطرطقوا وديناتنا ونسمعوا هذه القصة باش ناخذوا العبرة وباش نحضروا راسنا ونردوا بالنا. غادي نحكي لكم القصة ديال نسرين. قالت لي انا بنت عائلة غنية، والغني هو الله. الوالد ديالي قبل ما يتوفى كتب لي الرزيق ديالو، كتب لي بسميتي وكتب لميمتي بسميتها، خلى الورثة حقهم. حيتاش ما كانش عنده الولاد خلى الورثة حقهم، ولكن كتب لنا شي ديور، شي عمارات، شي مكازات، شي كتبهم لنا كل وحده بسميتها. خاف علينا الدنيا والزمان. ميمتي تقدر تتزوج شي راجل اخر يدي لها كل شيء، انا نقدر نتزوج شي راجل يدي لي كل شيء. ففرق لنا كل وحده وحقها، والعائلة خلى لنا داكشي اللي غادي نتقاسموا معاهم في الورث. الحمد لله ولاد عمامي وعمامي كانوا ونعمه الناس، ما داروناش داكشي اللي كيديروه شي عمام، تهلاو فينا وقالوا لنا حتى لما بغيتوش تقسموا بقيتو تستغلوا داكشي خذوا راحتكم. داو شي حويجات وشي حويجات خلاوهم كاع ما فرقوهم معانا. عشت انا وميمتي من بعد الوفاة ديال الوالد ديالي، وبقيت نخدم ونقابل داك الرزق ديال البارك، وعارفين المعكازات يدخلوا الحوانات، بقيت كنقابل داكشي. انا الوالد ديالي كان مدربني، بقيت هكاك حتى غادي نتعرف بسعيد. تعرفت به، هضرت معاه، دخل ليا لخاطري، تعارفنا مني منا، راكو عارفين. قال لي انا ما كرهتش نتزوج بيك، ولكن راكي تشوفي الحالة المادية ضعيفة، عائلتك والوالدة ديالك ما غاديش يقبلوا بيا. قلت ليه تا انت، والراجل راه كيبني راسو، كاين شي واحد كيتزاد لاباس عليه، راه قليل اللي كيكونوا عندهم شي والدين هكا كما الوالد كيكتبوا لهم، راه الغالبية واخا حتى يورثوا على والديهم يورثوا حتى يكبروا والديهم ويتوفاو على والديهم. حنا حتى حنا غير ناس متواضعين وناس بساط. انا غادي نهضر مع ميمتي وإلا وافقات مرحبا بك، انا غادي نحاول نقنعها ما تخافش. ما انا عجبني الدري، عاقل طموح مربي ولد الناس، راكو عارفين، دخل ليا لخاطري. صافي هضرت مع الميمه ديالي كدا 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 كدا، قالت لي يا بنيتي كيشتي باك قبل ما يموت كيوصي ويعاود، وانتي دابا بنيتي لا راه عاجبك وراكي باغية تتزوجي، ما عنديش مشكلة يكون فقير ولا يكون لاباس عليه، انا عندي المشكلة انه ما ينصبش عليك، انا كي تحضي فليسات وتحضي رزقك وانتي عارفه. عمامك الا وافقنا غادي يوافقوا، ما غاديش يقولوا لك لا، راهم ما كيدوزوناش. وافقت الوالدة ديالي، وجا سعيد وخطبني، ودرنا واحد الخطوبة زوينة، والعائلة كلهم رحبوا بداكشي وقبلوا ليا. واش غادي نقول لكم اخوتي خواتاتي، فترة الخطوبة راكو عارفينها وسامعين بها، داكشي داز زوين، التعارف، الخريجات، المناقشات، المسايسه اللي كنقولها له كيقول لي ان شاء الله لقيت فيه داكشي اللي كنت كنتمنى. ايوا مني منا كنكونوا كنهضروا كيبقى يتشكى الوضع المادي، الخدمة ديالي راني غير كنضرب فيه تمار على باطل، الفلوس صحاح كيديوها المعلمين. قلت ليه صافي تا نتايا نهار اللي نتزوجوا يكون خير، غير هادشي وكان ربنا اللي يكمل لينا بالخير، انا معاك وانا نوقف معاك حتى دير بلاصتك وحتى انت دير المشاريع ديالك. دازت الفترة تاع الخطوبة داكشي la vie en rose، داكشي زوين زوين زوين. ايوا تزوجنا، جيت لداري نفس الشيء، السيد كل مرة نفس الموضوع، اودي الخدمة وكنضرب الكرفي وكنضرب تماره. انا كنت واعدته فوفيت بالوعد ديالي، قلت لها سعيد شنو هو المشروع اللي راك باغي ديرو وشحال خصك، وانا غادي نسلفك، نعطيك بلا وترجع ليا فلوسي من يوقف المشروع ديالك. قال لي نواعدك والله حتى نرجعهم ليك فلوسك، نعطيهم لك على الفرنك التالي. تعاونيني نوقف على رجليا ونزيد نطمع لك في رزقك، مستحيل. صافي نط عطيتو، ما درت معاه لا ورقة لا جوج، وتانا الكلمة هي الكلمه. عطيتو واحد المبلغ زعما صحيح، ما بغيتش نقولها لامي تقول لي طرشانك، شكون قال لك عطية، راه طامع فيك. قلت انايا راجلي وراني مزوجه معاه وشاركه معاه الدار، وان شاء الله يولي بات ولادي، ها يطلع يزيد فيا، ها يطلع يولي كما نقولوا هما وشان الناس تحتارمو، داكشي زايد فينا، خيرنا ما يديه غيرنا. عطيتو دخل المشروع في الاولى مع واحد الشريك، بدا داكشي تيسر ليه، سالاو داكشي اللي كانوا كيخدموه، دخل تقرقيبه صحيحه، دزه صحيحه. الشريك مشى عاود يكمل مشاريعه، حتى هو دخل فلوسه، وراجلي غادي يبدي عاوتاني يخدم راسو. داكشي بدا يتيسر ليه، الفلوس بدات داخله خارجه، السيد بدا يحرك العاقه، السيد عمر بدا يدور عنده، شرا واحد الدار ودارها بسميتو. انا كاع ما فكر يخلصني، قلت معليش يمكن راه باغي يوقف على رجليه. هذاك المشروع ديالو اللي فتحوه راسو ولا يدير له، قال لك اسيدي الافرع، فرع هنا وفرع لهيه، والسيد كاع ما فكر يرد ليا فلوسي، وانا ما قلت ليه حتى حاجة. انا خليته، قلت خليه يكبر راسو براسو، في التالي غادي يعطيني رزقي. انا وياه حنا مجوجين، راه بيناتنا اكثر من الفلوس، غادي نشركوا اللحم والدم، غادي ان شاء الله وليداتنا هما اللي غادي يولي لهم داكشي كامل. لحد لهاد الوقيته انا كنت عادة ما حملت عادة ما ولدت، حتى انا راني مقابله المشاريع ديالي اللي خلاهم للوالد الله يرحمه. ايوا حتى لواحد النهار من ايامات الله خدي يقول لي سعيد شوف نسرين انا بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع ولكن خفت ما يعجبكش. قلت ليه شنو اش كاين؟ قال لي ودي نبيل راه باغي يرجع من الخارج. وفين هو المشكل؟ قال لي راك عارفه دار الوالدين ضيقه، وهو كيبغي ياخذ شوية راحته ويبغي يكمي، يبغي يخرج، يبغي، وهما غادي يبقاو يضغطوا عليه. هو بغى يرتاح شوية من هاد اوروبا ويجي هنايا. واش ماشي مشكلة الا جا لعندنا للدار شي ايامات هكا، قيس واحد السيمانة هكا يجلسها معانا، وبلا ما دبر شي appartement يكريها. هو ما بقاش باغي يعيش في الغربة. هذا خوه راه كان عايش في اوروبا، كان عايش في الالمان. قال لي ويقلب شي سكنه هنايا فين يستقر، والنيت بغاها غير حدايا قريبه ليا وماشي بعيد حتى يدخل معايا في المشاريع ديالي. قلت ليه مرحبا، قال غير سيمانه وكان نصبروها ونديبانيوها. ايوا جا خوه رحبت بيه. راكو عارفين التقاليد المغربية ديالنا، كنضل واقفة كنوجد كنحط داكشي الفريع الفاروعي، كنحط له غير داكشي اللي كنديرو للضيوف الكبار. مرحبا بلوسي، اول مرة يجي عندي لداري وبلا ما قلب على دويره وهو يسكن فيها، والله يسهل علينا وعليه. العائلة هذه الدم، وحنا لابد ما نهزو بعضياتنا. وش انا نخلي لوسي ولا هو يخلي خوه يخرج على برا؟ انا كنت وجدت لنبيل واحد البويته عندنا 100 بيت مصايبه معدله مفرشه، انا كنت مصايباها على اساس نهار اللي نولدو وليداتنا نعطيها لولدي ولا بنتي، فخليتها ليه فين ينعس هو. ايوا الايامات دازو والسيد بقيت نلاحظ ان خوه كيخرج لخدمته وهو يبقى مشبح عليا في الدار. ها وعدي هذا انا ما نشقى ما ندور في داري ما ناخذ راحتي، هذا ما يخرجش يقلب على راسو. بقيت كنتشكى لراجلي، قال لي فين واش بغيتيني نطرد خويا ولا واش صبري وايلي، وتا واش غادي يشوف فيك شي شوفه ما هي هذيك، هذاك راه خويا غادي يشوف فيك بحال اختو. ايوا نسكت نكملها ونسكت. بقيت هكاك السيد والو ما كيخرج ما كيدرج. لاحظت ان راجلي ملي كنتشكى عليه ما كيقول والو، كيكمدني بديك الكلمة وهذاك راه بحال خوك، واش نطرد خويا ودابا ينوض يقلب على راسو دابا. انا ما كنتش واخده راحتي، وراه وليت حتى الشقة تاع الدار كنديرو بحال داك اللي كيجريو من موراه، كنخطفو خطيف. وكنحضر الحركات ديالي، ما نحنيش فيه خاطري، ما نوقفش فيه خاطري. شاد العيشة هادي. ايوا حتى لواحد النهار انا كندوز في l'aspirateur في الصالون باش الغبرة، راكم عارفين طلاتنا ديك الغبره، ما عرفتلاش شي حل. انا نتلفت من موراي وانا نلقاه واقف من ورايا، ونبيل لابس واحد الشورت مقزب وفخادو مصاصطو كلهم مفسخين. وانا حشمت، انا كنت صابره، ولكن هذا المنظر انا ما قحملته ما قبلته. هذا ما بقى له والو يتمشى حدايا عريان. قلت ليش هذا الشيء هذا؟ قال لي شنو؟ قلت له هاد الشورت اللي لبسو حدايا حشومه. قال لي كيفاش حشومه؟ هذا شورت راه عادي تنتيا. قلت لي لا خيي راه ماشي عادي. قال لي وانا بحال خوك. قلت لي واخا خويا ما يلبسش حدايا هاد الشورت، نجيب لك شي قندوره ديال خوك تستر راسك بيها. وهو ما عجبوش، حمر فيا ونفخ وندخل البيت، شلط الباب، ما عرفتش شنو لبس وخرجت. نسمع انا دخلت لبيتي وسديت على راسي، كذبش عليكم عشتو تعصب. دخلت لبيتي وسديت على راسي، تنسمع الباب تاع الزنقة تشلط. ايوا هو تشلط، عرفتو بلي خرجت، قلت خرجت سلامات الحمد لله يا ربي. وانا نعيط للراجل ديالي، قلت ليه مكان مكان. قال لي تنتيا شحال زايدة فيه، اش دار لك هذا خويا باغية تطرديه؟ قلت ليه هو شوف نقول لك، انا هادشي راه مبقاش مرتاح حافية، هادشي غادي تلقى ليه حل. دابا انا ما حدو خرج، غادي ندخل ندوش. مشيت جمعت حويجاتي، دخلت ندوش، قلت نمشي نخطف الدوش قبل ما يجي. دخلت وليت كنحشم ندخل ندوش قدامه وانا في الدوش وانا في الدار، وانا ندخل الدوش نطلق الماء يعرفني دوشت، حشومه تبقى تجيني عيب. هي هاديك هو خرج، انا دخلت ندوش مع عارفته ما كاينش في الدار، ما سديتش ديك الساقطه. عندنا واحد الساقطه كتسد الا بغيت تسد على راسك في الدوش، ما عنديش معايا شي واحد ما مولفاش كنسدها. وفعلا ملي جا عندي للدار بقيت كنسدها، ولكن دابا ما كاينش في الدار ما سديتهاش. دخلت طلقت الماء، حيدت حوايجي، ما سمعتش انا اصلا باللي حل الباب، وما سمعتش الباب تاع الدوش وهي كتحل، حتى كنحس بنادم حل الباب وجا مدعز عندي للدوش. بقيتو en face ليا، انا واقفة طلقه الرشاشه فوق راسي، عريانه ما لابسه والو، حتى نشوف فيه واقف en face ليا. تلفت تصدمت، ما عرفت لا نغوت لا نبكي لا ندير حتى حاجه. طحت سخفت سخفت غيبت، ما عرفتش ما حسيتش، حتى كنحس بشي بنادم كيدير عليا، كيجر فيا وكيدير عليا ال peignoir. دورني في ال peignoir عريانه وهزني وحطني في بيت الناس. انا واخا فاقت درت روحي عادة سخفانه، درت راسي عادة سخفانه، اش غادي نفيق نقول ليه اوعدي انا شافني هكاك، اوعدي لوسي يدخل عندي للدوش، اش غادي نقول لراجلي، اش غادي ندير؟ بقيت كنخمم خمم، ضرب خماسي السداسي، صافي الجسم ديالي اصلا ما محكميش فيه. جيتي انت دخلتي حطيتني في البيت تاع النعاس فوق الناموسيه، خرجتي وسديتي الباب، انا ضربت الطم، بقيت جامدة في بلاصتي. اش غادي نقول، اش غادي نقول؟ هو خرج عاوتاني وسد الباب تاع الزنقة، سد الباب تاع الزنقه. انا باقية هكاك متكيه في بيتي كنفكر نوض نلبس، ولكن يدي تقال عليا، رجلي تقال عليا، وانا نسمع الباب تحل. ملي نقول لكم الباب ديال الزنقة انا بنقصد الباب ديال l'appartement، حيت جاي منها نخرج انا للدروج للزنقه، باب ديال الدار. نسمع الباب ديال الدار تحل، انا سخفانه سخفانه كلشي تقال لي، ما قديتش نتحرك. قلت ربي ولوسي يرجع لي، ربي يا ربي ندير جات غير نلبس حوايجي نستر راسي يا ربي، وانا ما سدش باب بيتي عليا كما هذاك الباب الاولاني ما كانش مسدود. وانا ما صافي راني راكو كتشوفوا فيا، حتى ملي كنتفكرها الهضرة راه كتلف ليا. تحل الباب صافي القلب ديالي عاوتاني بغا يوقف، وانا نلقى راجلي هو اللي داخل، سعيد هو اللي داخل البيت. مع شافني هكاك قفزت، قال لي مالكي؟ اش غادي نقول اخوك دخل للدوش ولقاني عريانه وطحت سخفت ودخلني للبيت، راه تيرميني مع البالكون. قلت ليه لا والو، غير الدوش، راني قلت لك غادي ندوش وراني سخفت، كي طرات لك انت رجعت بكري. ايوا قال لي خفت ينوض شي نقاش ولا شي مشكل بينك وبينه وجيت. انا عاد هكذا قلت والو، نوض لبس حويجاتي. انا بديت نلبس حويجاتي وانا نسمع الغوات، الغوات جاي مع الدروج الفوق، وليت حلت الباب تاع البارطما باقي داك الغوات. هادو مالهم كيتغاوتوا؟ لوسي والراجل ديالي حاميين الهلاله، ولكن الكلام ما كانش مفروز، ليا ليك ليا ليك، ما فهمتش اش طاري بيناتهم. صراحة ما حوستش نفهم، قلت الا قال لي شي حاجة ديك الساعة غادي نوض ليه. هو اللي جابوا ليا للدار، صافي هادشي اللي لقيتو انا كيسلك. انا عاد هكذاك هو دخل بدا يجمع في الصوالحات وقال لك غادي يدخل يدوش، ودخل يدوش، وخوه يمكن كان في الصاله. انا ما بغيتش نخرج، فين غادي نخرج؟ ما عنديش كماره اللي تشوف في داك لوسي في العين، هو شافني بلا كسوتي بلا حتى حاجة، انا مداري ندور بالحجاب ديالي قدامه. واحد شوية هو تبان لي الباب تاع البيت ديالي تحلت، انا راجل راه يدوش، هاد المصيبة هذا، وانا نلقى نبيل داخل عندي للبيت. قلت ليه اش باغي؟ باغيني نغوت عليك؟ خرج لي من بيتي. صافي الغوات والغوات en silence عندهم plus de ça باش يخرج عليا من بيتي، غير باش ما يسمعنيش الاخر ويجي ليا، باش ما نطيحش في المشاكل. خرج عليا خرج عليا خرج عليا، بغيتني ندير لك الشوهه، غادي تشوه ونتشوه حتى انا معاك هاد المصيبة، خرج عليا. قال لي جيت غير نطلب منك السماحة، غنطلب منك السماحة، سمحي ليا. علاش انا نسمح لك؟ انت عارفني داخل في الدوش وانا مسد الباب عليا، غير ما صورتوش صافي جيت داخل عليا ونسمح لك. هادي ما يديروهاش حتى الشمايت، هادي راه حشومه كاع عليك وحرام عليك هادشي اللي درتو. قال لي عارف راسي غلط، عارف راسي غلط، داكشي علاش راني كنطلب منك السماحة، ولكن انا واخا هكاك خفت عليك، انا غير خفت عليك، علاش بغيت نهضر معاك. ها سيدي غير خرج ليا ببيتي، ما تهضر معايا ما نهضر معاك، خرج عليا. خرج وخلاني، خرج وخلاني. راجلي حتى دوش وجا ودخل وجلس عادي، ما قال لي لا كانت لا صارت لا طابت لا حتى رقدت. حتى انا ضربت الطم، ضربت الطم وبقيت نفكر في هادشي اللي انا فيه كغادي ندير نحلو. غادي نقول لكم اخوتي خواتاتي، الغد ليه من لي سعيد مشى يخدم، انا سورت الباب عليا وجلست في بيتي ما فين نتحرك. هكاك هكاك حتى غادي يدق عليا نبيل. اش باغي؟ بعد مني، اش باغي عندي؟ قال لي اني سرين اختي، بغيت نهضر معاك، ديري شي مني قلة الصواب، خرجي عندي نهضر معاك، والله ما نادي اختي، ما تخافيش، واش انا البارح اديتك؟ كيما اديتك شي، تيقي فيا وخرجي لعندي بغيت نهضر معاك. بقيت نخمم نخمم نخمم، قلت السيد راه قريب الشهر هو هنايا، كون بغا يأديني كون راه اداني، شكون شدو؟ خرجت درت ال courage، خصني شي نبين بلي انا ضعيفة قدامه. خرجت لعندو قلت ليه اش كاين، اش طاري، اش بغيتي؟ قال لي انا راني جالس معاك هنايا وبغيت تردي البال لراسك، حضي راسك. قلتها لي البارح وما فهمتهاش، وعاودت كتقول لي اليوم شنو نحضر راسي؟ بنت لك انا راني جالسة في الزنقة، زعما راني جالسة في داري ومع راجلي. شاف فيا وسكت وقال لي وانا خايف عليك. قلت ما عندك مناش تخاف، انا جالسة مع راجلي ما عندك مناش تخاف، عاقلني نتايا وبعدني نتايا وما ديريش شي مشكل نتايا وما عليا والو ان شاء الله باذن الله. قال لي شوف اختي انا خايف عليك وخايف عليك من خويا، وانا غادي نحكي لك وعطيني ودنيك الله يرحم لك الوالدين، وديك الساعة ديري اللي بغيتي الله يعطيك الستر. سمعتو هكذا كيهضر بالادب والصواب عند الشيطان، وقلت يمكن بالغلط يمكن ما انتبهش. جلست قال لي يا اختي ما عرفتش منين نبدا لك، وني خايفك تصدمي من هادشي اللي غادي نقولو لك. قلت لها اش غادي تقول لي كاع اكثر من الصدمة ديال البارح؟ قال لي واختي ركزي معايا وتصنتي لي الله يرضي على اختي. نكذبش عليكم اخوتي خواتاتي، انا غير من ديك الطريقة باش كيقول لي اختي ويأكد عليها، والطريقة اللي كيقولها كنت كنتبوش نقول مصيبة هادي. غادي يقول لي شوفي اختي انا عارفاني في الالمان، وانا وقع لي مشكل خايب في الالمان، واحد المغربية تعرفت عليها تما، تصاحبت معاها وبغيت نتزوجها، فباش نتزوجها رمات عليا واحد الرمية انني تعديت عليها، ودابا راه كنعاني بواحد المصيبة يقدروا يحيدوا ليا فيها الوراق ديالي ويردوني refoulée. وحكيت هذا الشيء خويا، قال لي اجي بدل الجو هنايا. وملي غادي تبدل الجو وتبعد داك stress غادي يبان لك ما يدار. وفعلا اختي جيت لعندكم، وانا ديك الحقره وداك الظلم اللي تعرضت ليه راني كنحاول نخرج منه، ولكن انا خويا غادي يصدمني. كيفاش غادي يصدمك؟ خويا قال لي غاديش تصدمي ياك؟ قول، وانت باقي تمد لي suspense، شنو كاين؟ قول لي اش قال لك خوك، اش كاين؟ خوك راه مريض، عنده شي مشكله، بغى يتزوج، غا قول لي اش كاين، اش طاري؟ لا اختي، لا نسرين اختي، غير صبري عليا باش نعرف نوصل لك ال message مزيان. دابا انا ملي جيت شفتي دوك الايامات الاولى كنا كنخرجوا نتقهواو انا وياه، راكي عاقله؟ اييه، انا فعلا كنت ناوي نقلب على شي بريطمه ولا استوديو نسكن فيه بلا ما نقضينا واحد الشهر، شهر ونص، نبدل الجو، نشوف الحباب ونرجع نحل مشكلتي. عارفه خيي زيد اش كاين؟ دابا انا ملي كنت كنخرج معاه شفت التجارة ديالو وشفت خدمته وشفت، قلت له الا ربي حل ليا المشكلة نجي هنايا نخدم معاك، نشوف وريقاتي اللي حافظت عليهم ونرجع نخدم معاك. سعيد قال لي باش تخدم معايا راه خاص هادشي راه ديال المراة، راه خاص نحيد المراة. كيفاش تحيد المراة؟ خصني نرد لها فلوسها اللي عطاتني باش عاوناتني. ايوا خيي رد لها، وداك الشيء راه كثير ما نقدش نردو لها، لا رديتو لها نولي على الصفر، اش غادي يبقى لي؟ بقى لي شي راس المال. ايوا غادي نسق انا وياك، انا نتبع معاها بالتليفون، نهضر معاها فين وصلات، اش دارت، وانت راك في الدار. الساعة اللي تلقاها دخلات تدوش دخل عليها، انا غادي نكون عارف وغادي نعلمك ودخل عليها، وديك الساعة انا غادي ندخل وغادي نحيح وكتخونيني، وغادي ندير لها الشوهه هنا في العمارة باش تخرج مشوهة قدام الناس. وما غاديش اخويا نوصل الامر للمخزن، ولكن ملي الناس غادي تسيق الاخبار غادي ما يبقاش عندها الوجه باش تقول لي عطيني فلوسي. ملي ما غاديش تقول لي عطيني فلوسي انا غادي نديهم وغادي نطلقها، حتى تطلق ما غادي نعطيها فيه والو، وندير انا وخيي المشيريع ونكون تفكيت منها. راه طلعت لي في الراس، راه عييت ما نسعف فيها وما بلعتها، ما حملتها ما قبلتها، راه فوق الشبعه على فلوسها راني صابر عليها. هو كيهضر وانا بقيت كنقول يا الكذاب، كتكذب عليا، يا الفاعل، يا التارك، وبديت نعاير فيه. يقول لا نسرين اختي، قال كي دخلت عليك البارح شكون اللي كان في اخبار وغادي تدوشي؟ وانا نتلفت وانا نتكمش وانا نجلس على طولتي، جيت جالسه. انا قلتها لراجلي في التليفون، قال لي كاينه كنت خرجت ملي قلتي لي الشورت ما الشورت، هي كاينه كنت خرجت. نفكر نخمم، اييه كنخرج، ناري سعيد صيفط لي اخوه بغا يلفق لي تهمه يدير لي motif باش يدي فلوسو. قال يا اختي انا خبرتك باللي كاين وانا خفت عليك، انا انت بنت الناس وشفت منك غير الخير، وانا راه déjà الباطل طاح عليا في الالمان، ما بغيتش نطيح الباطل على عباد الله، دعي معايا ربي يسلكني من داكشي اللي طاح عليا. وانت اختي الا بغيتي دعوه الخير ستريني، تخسري لي شي علاقتي مع خويا وما تقولي له شي باللي خبرت لك. انا ما قديتش ندير فيك هاد ال plan هذا، ما قديتش ندير فيك هاد الفعلة، انا شفت منك غير الخير، حتى خويا راه شاف منك غير الخير، غير الشيطان راه مزوغو، وانا ما بغيتش الباطل يطيح لا عليا لا عليك، وهو اللي دار فيك هاد ال plan راه غادي يولي عليه في التالي بالشر، رب العالمين ما يخلي حق حد عند حد. هكذاك خلاني هكذاك جالس في بلاصتي جلسه، مشى جاب لي واحد الكاس ديال الماء، قال لي اختي هاكي شربي. شديت لي داك الكاس ديال الماء بديت نشرب، قال لي اختي انا غادي نخليك في امان الله، نخرج نضرب دويره، خليني نقلب على سكينة باش خويا ما يشكش فيا. انا كي شفتيه البارح كيفاش غوت عليا وحيح عليا من اللي فشلو ال plan، كي شفتيه. ودابا الله يجازيك بخير وياك، وعديني باش انا نخرج نبدل ساعة بساعة ونخلي اختي ترتاح في دويرتها باش نقلب ليا، ولكن عطيني يامات بلا ما لقيت وبلا ما خرجت سادي بختي. صافي انا بقى حله فمي واخرج وانا جالسة في بلاصتي مصدومة. هذا هو حق الخير، انا عاطيها رزقي ما درتش مع حتى ورقة، بغا يدير لي الخيانة، بغا يدخل عليا اخوه. هذا شنو كنسو قبل على خويا يشوفني عيانه وانا مرتو، بغا يزيدني تهمه motif. صافي. المخ ديالي كيفاش غادي نقول لكم، ساح داخل في راسي. اش غادي ندير؟ اش غادي نقول؟ اش غادي نتصرف؟ شربت داك الماء، مشيت خديت واحد المغنيسيوم عندي باش يرخي لي اعصابي، وزدت مع واحد الكاس ديال اللويزه، ودخلت نلهي راسي في داك الشقة نتاع الدار. غسلت دوك الميعنات وبقيت نطيب، ما عقلت كاع اش طيبت، تنحاول نثبت فيه راسي وصافي. خاصني نلقى شي حل مع هاد الغدار، هاد ولد الحرام ما فعالو، هاد الكلب الخنزير ديال الخلا اللي تزوجتو. الحمد لله اللي مهمتي وصاتني، الحمد لله اللي ما بعد شي رزقاتي ولا كتبت له شي حاجة بسميتو. خاصني نرجع فلوسي من عنده. كي ندير كي ندير كي ندير كي ندير؟ خليته حتى كان داخل للدار وانا شاده التليفون ديالي وانا نقول لها الوليدة غير ما تقلقيش، غير ما تقلقيش، انا غير خرجتهم وغادي نرجعهم، راه غادي نرجعهم غدا يكونوا عندك، غدا ما نفوتها لكش الوليدة، كاع ما تخافيش الوليدة. هو ملي دخل قال لي ياك لاباس؟ قلت ليه سعيد الوليدة عاقت بدوك الفلوس اللي عطاتهم لك، الوليدة قالت لي يرجعوا غدا، الا ما رجعتيهم شي كلامي معك غادي يكون مختلف. واش عطيتيهم لراجلك؟ فين درتيهم؟ قلت لها الوليدة راني غير خلصت بهم شي حوايج، غدا غادي يكونوا عندك. سعيد غدا تعطي لي الفلوس، وانت عارفاني خدام بهم، كادي ندير لك انايا. سعيد انت عارفني، انا اللي موصي عليك الناس، صحاب بابا الله يرحمه، وانا اللي ضامناتك، غادي ترجع لي الفلوس، راني خليتك وراني شفتك شريت الدار، شفتك شريت درت الفرع الثاني، ياك ما قلت لك حتى حاجة، عطاتك فلوسي بالخاطر وانت واعدتني، وانا راني باغيتك تزيد تطلع، ودوركا نسي عاود الوالدة ونعاود نجيبهم ليك. شاف فيا مزيان مزيان قال لي ولا عليك غادي نجيبهم. فعلا عطاهم ليا الغد ليه، عطاهم ليا، رجعتهم لل compte ديالي، راه ما ديت عليهم لا les intérêts، ما ديت عليهم لا ورقة لا جوج. طمعتو قلت ليه مازال غادي نزيد نجيبهم لك ونجيب لك ما اكثر، وغادي تزيد تطلع في الخدمة ديالك. وهو يرجعهم ليا. دخلت الفرينكات عندي، مشيت قلت لها غادي نمشي نقول لامي، نقول لها ودي انا اللي احتاجيتهم باش انت ما تبانش في الصورة، وغادي نبات عندها اليوم حتى الغد ليه ونرجع. قال لي ولا عليك غير سيري. ايوا مشيت لدارنا، هضرت مع امي، قلت لها مكان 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 مكان، انا سلفتو الفلوس وانا اللي ضمنتو عند هذوك الناس، ما ديك السلعة اللي كيجيبوها باش يجيبها راه غادي يحسبوا عليها بالقطه والبطامه، وباعوها له بالجملة وباعوها له كما كيتاجروا هما فيها، علاش ربح فيها؟ لو كان ما هما عطاوها له هكاك لو كان ما يقدش يربح. وهاش كان ناوي يدير لي؟ اش كان ناوي يدير لي؟ ودابا الوليدة انا متابعه الله، انت كتعرفي عاشتي الوالد ديالي وفاهمه خروج التجارة اكثر مني، حيت با كان كيحكي لك وشحال تعلمت منك امتي حوايج واخا كنتي في الدار. قالت لي فلوسك رديتيهم؟ قلت لها اه. قالت لي قلت لك في الاول حضي راسك راه يقدر يكون طامع. المهم وقفت على كلامك، المهم انا عرفتك باللي قلتيها ليا، المهم عرفت بلي عندك النظرة في الحياة وعندك النظرة في البشر، عرفتك بلي فهمتيها، غير ما بغيتيش ديريني، غير ما بغيتيش تعكسي ليا. هو الحمد لله. واللي ما تعرفيش انت يا بنيتي، النعمة كانوا حاضينك معايا، عمام كانوا تجار كبار وحاضينك وحاضينه في السوق، وانا اللي كنت كنقول لهم طلعوه حيتاش كان لحد الان ما ضركشي. ودابا ساهله مهله بنيتي، عاد طلقي منه والخاطر هاني والبال هاني. انا ذهيبتي كنت جايبتها معايا، البرطمه اصلا ديالي مفرشه، غادي نمشي الغد ليه وغادي نجمع له حويجاتو في باليزه ونحطها له حدا الباب ونبدل السوارت. مين جا اش كاين ما كاين، قلت ليه حويجاتك وحويجات خوك اللي مسيف عليا انه يقعد في داري ها هما عندكم، تلقاو الربح. ورقة طلاقي توصلني. اني سرين لعني الشيطان وغيضيف وناناني نانا. قلت له ما شغليش بيك بخوك، ما عندي ما ندير بيكم. انا درت السبه ما بغيتش نفضح خوه، درت السبه انه جابو وسيف عليا انه يسكنوا معايا هاد الفترة كلها. قلت ليه الراجل اللي يقبل انه يخليني مع خوه الراس في الراس ويخرج ما راجل ما والو، دويوتي نعيط صابره لك، عيط نهضر معاك بالادب، انت ما بغيتش تفهم دبر راسك. ما عرف باش تبلى. قلت ليه بغيت تطلقني بخاطرك غادي تطلقني بخاطرك، بغيتني انا نطلقك مرحبا، كلمتي كلمة ما عنديش فيها المزاح. صافي جر باليستو ومشى، وانا هزيت راسي ومشيت لدارنا. عيطنا على عمامي حكينا ليهم، قالوا لنا الخير فيما اختاره الله، ما تخافيش. رفعت عليه الطلاق، رفعت عليه الطلاق، تنازلت على حقوقي، طلقت. اللي عرفتو ان عمامي قطعوا لي ديك السلعة وقطعوا لي ديك المساعدات، فبقى كيما طلع بالزربه هبط بالزربه، دار faillite. انا كنت خديت فلوسي باش يديباني، هما حيدوا عليه السلعة، الناس مبقاوش يبغيو يعطيوه، لقى راسو كيخلص الكراوات نتاع المحلات على باطل، نقص دوك الخدامة اللي كان كيخلصهم على باطل، فنزل في التالي حتى ديك الدويره اللي كان شراها اضطر يبيعها باش يخلص الديون ديالو. الدنيا غادي توقف هنا، غاديش توقف هنا. سبحان الله العلي العظيم. وصلني الاخبار ان هذاك خوه شي مرة، شي صاحبة هذيك السيدة اللي رمت عليه الباطل، عطاتو شي دليل بان هذيك السيدة رمت عليه الباطل وتبرأ من هذيك التهمة اللي كانوا متهمينه بها، ورجع صحة سلام الالمان عايش بخير وعلى خير. شوفوا سبحان الله، هو مبغاش يضرني وربي جاب لي نقدو حتى هو. وهنا القصة ديالنا غادي تكون سالات. قصة نسرين للعبره، الناس اللي كيسكن معاك خوه ما تثقي لا فيه لا في خوه، ما كنتيش كيما نقولوا معاك مرا في الدار، ما تجلسيش يا اختي جيبي امك ولا جيبي خوك ولا جيبي عمك يجلس معاكم في الدار، لان ما هذا الزمان ما بقات فيه ثقة. ما عرفتش داك اللي قال المثل ما كان ثقة في ولاد عتيقه، ولكن حنا ما كنعموش الرجال، فيهم با وفيه جدي وفيه خويا وفيه ولدي وفيه نسيبي وفيه حفيدي، فماشي كلشي الناس كيف كيف. الله يلاقينا مع اللي خير منا، الله يخرجنا من دار العيب بلا عيب. لا عجبتك القصة اختي وخويا صيفطوها حتى نتوما لخواتاتكم وخوتكم وحبابكم ومن عز عليكم، ونقول لكم نتلاقاو في قصة جديدة وبجريمة شي مرات وقعات وشي مرات عاد غادي توقع. نقدروا بلحظة ونقدروا بشوية ديال الخير نبعدوا راسنا منها ونجيو راسنا منها. دوزوا بخير، في امان الله وحفظه.